الحيان ومرايا ترسم إبريقا يحمل أسماء الله، تصب الماء على قلبي تغسله في حجر نبي، وأراها تأخذ ما يبقى تعويذة عشق تشرب منها بعد الأطعمة اللامأكولة كل طعام جرعة. ترسم أعضائي عضوا عضوا فأحملق في الرسم لألمح سيف الجد لساني، أوردتي أنهارا جسدي طمي النيل، تأملت الرأس كثيرا لم أرى إلا مرآتين محدبتين وفرعين كبيرين لأشجار الصمت، تأملت كثيرا كان قرنين. ماذا قال الجد الثاني لما ولدت خيل القوم رجالا؟ دخن جدي واحمرت جدران الدنيا، زوب حبرا في أذن الخيل انفجرت، ورأيت خيولا أخرى تشرب خمرا في الحانة. دخلت في صدري تبحث عن قنينة خمر عبأها جدي من أحبار الكون، وأنا منشغل بأقانيمي أبحث عن أعلى صوت فيا، أدير عيوني لأراها ترسم إبريقا يحمل أسماء الله وترسم أعضائي، فتغيب تغيب وأبقى وحدي في كون الليل. أحمل شعري أنصره في أرض الله الأخرى، أتوارى خلف حروفي وأقيم بقلعة أوردتي مزدحما بوسوب الخيل. عيني تأبى أن تسقط منها صورتها، أسترجع آخر ما أهدتني من صوت. هل تذكر كان الكون بقبض يمينك؟ كان الصوت الدامي يتراقص من قيثارك، كنا نغمس ريشتنا بدماء العالم، نرسم لوحات الآخرة ونبعد عنها ألوان الكون الأجرب. هل تذكر رفض جذور الجميز تمددها في الأرض، وكان الجد حسيرا يصرخ في الآفاق وفي الجزر أن امتدي؟ جدي ترنيمة عشق بزمان فيه يموت من العشق العشاق وصفرة حقل الآفاق. عنها أبحث وسط توابيت الكون وأحمل قيثاري مأخوذا بالألحان، وأعزف لكوائن مرهفة سمعا تسكر إذ يحملها الإيقاع، تسكر إذ يحملها الإيقاع. هنا شجر مياس خشاع، تلك شواهد تهتز ويثب الموتى، ذلك طمي يقترح الموسيقى للماء ويهجر موجا. يتجمع ثلج الكون على رئتي ويأخذني سرداب من سرداب، أنشر إيقاعي تغفو ظلمات جالسة تنتظر العاشق أنظرها، أحتضن خلاياي بكفيها منتشيا بالدفء المتسرب في أوردتي وشراييني عصفورا. أسأل ماذا يبقى زقزقة يحتفل صباها بالآفاق، اقترحت ومضت خلفي دخلت أودية الروح بريشتها فدخلت بقيثاري. محمد الدين.